الإمبراطور، الممالك تحت عرشه تستغيث، ملك الجهات العشر فرسانه زرعوا السواحل جماجم غزاة، ونقشوا في المحاري قبلات حبيباتهم. كانت العذارى مفتاح بهجته، بمائه الإمبراطوري يودعن عزوبتهن، وعلى مجده حتى استحال العويل خيانة للبلاد. أحمر لون بهجته والريح تستكين لحركات قدميه، يشدها من زئيرها لتختفي في الشرفات. شراكه تصطاد الجيوش والبرق، قاعات قصره مزدانة بالخلود وتعاشيق الشعر والدماء. الفجر يقود الينابيع إلى ممرات العرش، تتبعه فرق الخيالة ورماة الموت، أوسمتهم أرامل خطن الدموع ثوابا للقبور. صرخات يتامى على الجدران صارت تحطل من أردان قميصه، في السقوف مدن عانقها الخراب، وفتوحات تتسرب من الشقوق. حقول استلقت عليها السيوف، سلال الموج مرفوعة على الرماح، تجوب الصحارى بلا نبي. حدائق موسيقى كلمات ترتجف في زنازينه، ودود قز يرتشف أنهار عسل، خريرها يستحم بأجساد مراهقات وأنات قتلى. خريرها يستحم بأجساد مراهقات وأنات قتلى. أسوار القصر ينحني الأفق عليها، وتحت حوافرها تركع السيول بدلافينها الذهبية. الإمبراطور الذي تهتز الجبال من لائه، وتحت بسطاله ترتجف أسود وتنانين، ها هو داخل مربع يسوره شريط أصفر لا يتخطاه. الإمبراطور الذي تهتز الجبال من لائه، وتحت بسطاله ترتجف أسود وتنانين، ها هو داخل مربع يسوره شريط أصفر لا يتخطاه. ضريحه قد فاق الأهرامات بأبهته، لم يعد مكانا للتبرك، فهو مأوى جرذان ومبولة سكارى. لم يعد مكانا للتبرك، فهو مأوى جرذان ومبولة سكارى. ملابسه تذكر بقطيع الحمر الوحشية، وعصاه التي طالما ابتلعت ثعابين وأعداء. كثيب نمل غدت أتأمله ساخرا، وبثمن من بخس أصفعه وأمضي. أتأمله ساخرا وبثمن من بخس أصفعه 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 وأمضي أمضي.